يا بابا يلا يلا اطلع بره. طب اسمعني طيب، انا مش قلت لك اطلع بره؟ ماشي ماشي طالع اهو. متعصب ليه يعني؟ انا مش عارف ايه القرف ده، هو الواحد ما يعرفش يقعد في البيت 5 دقايق على بعضيهم من غير يا بابا ويا زفت؟ ايه يا بابا عايز ايه؟ مش عايز حاجه. هو انت ايه اللي جابك اصلا؟ انا مش قلت لك امشي يا بابا؟ ما انت اللي لسه نادي لي. نعم يا حبيبي. ده حصل امتى ده؟ دلوقتي يا بابا. مش انت كنت لسه بتقول انت يا زفت؟ يعني انت كنت بتتجسس عليا؟ لا لا والله يا بابا ما كنت بتجسس عليك ولا حاجه. لا كنت بتتجسس عليا. لا والله يا بابا انا ما عرفتش اربي، انا لازم اربيك دلوقتي. هتربيني ليه؟ هو انا عملت ايه يا بابا؟ ما اعرفش بس هو كده. هو كده ازاي يعني؟ بص سميها زي ما تسميها، انت كده كده هتضرب دلوقتي. تعالى لي يما. الواطي هرب، كان نفسي اضربه بس هتعوض ان شاء الله. ده ايه ده؟ هو بابا بيعمله كده؟ الله ما عارف. طب انا اعمل ايه كده؟ انا دلوقتي عايز فلوس باي طريقه. اجيب فلوس منين بقى دلوقتي؟ اسرق ابوك. اتجننت ولا ايه؟ هو ايه اللي اسرق ابويا ده؟ ده مستحيل طبعا اعملها. وانت اصلا ايه اللي جابك دلوقتي؟ حد طلبك في حاجه عشان تيجي؟ لا انا مش محتاج حد يطلبني في حاجه، انا اي حاجه بعرف ان فيها شر بكون موجود على طول دغري. وانا يا عم ما بحبش الشر ومش عايزك دلوقتي، ويلا تكل على الله عشان مش ناقصك دلوقتي. طب انا عندي فكره حلوه ليك يا عم. غير امشي بقى دلوقتي. لا مش ماشي وانا قاعد معاك لحد ما تسمع الفكره بتاعتي. مش هتمشي. يبقى انت اللي جبته لنفسك بقى. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يلا مع الف سلامه، ما هي ما كانتش ناقصاك دلوقتي انت كمان. طب يا حبايب قلبي ما تنسوش تنزلوا تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان اي فيديو انزلكم يجيلكم شعار بيه. وفي ناس كتير بتسالني على رابط الانستجرام، هتلاقوه في صندوق الوصف، اطلب اول تعليق. حبايبي بابا بابا يا دي النيله، هو انت هتسلموني بعد انت هو ولا ايه؟ هو يمشي وانت تيجي، انت تيجي وهو يمشي، في ايه؟ عايز ايه؟ مش عايز حاجة. مش عايز حاجة، يعني انت جاي تنزل عليا يعني ولا ايه؟ لا يا بابا مش كده، بس انا جاي اقول لك ان انا ان انا ان انا انت لسه هتنقنق ليه؟ يلا اطلع بره. يا بابا ده بسمع بس. قلت اطلع بره علشان ما اقومش اكسرك دلوقتي. لا لا وعلى ايه؟ انا طالع اهو. ده الغلب اللي انا عايش فيه ده يا ربي. الساعة بقت 5 اهي وانا عايز اخرج. واخرج بكام؟ ب 20 جنيه؟ ده ازاي ده؟ لازم اشوف حل في الموضوع ده، ما ينفعش كده. ده القرف بقى دي بقى، انا زهقت منه خلاص والله. انا مش عارف خالي هو كمان كل مره يديني ورقه واحده، ورقه مش مفهومه كده ومش حلوه، ومش عارف اعمل فيها ايه. ام الورقه دي انا زهقت منك. في ايه يا مالك زعلان ليه كده؟ مفيش يا عم. ايه ده؟ لا لا في شكلها كده الفلوس اللي معاك دي هي اللي مزعلاك وانا عارف. بص هقول لك يا عم حاجه حلوه، خد يا عم انت الفلوس ديت وهات يا عم الورقه اللي معاك اللي مزعلاك دي وبدلهم معايا وامري لله بقى وخلاص. والله ده انت حبيبي والله العظيم يا علاء. خد اهي هات. خد انت بقى دوله، خلي بالك انا عامل على زعلك بس، لو ما كده ما كنتش بدلتهم معاك، بس عادي مش هتفرق. خد هات دي حتة عليها وطولها مغفل. انت يالا فين الفلوس اللي خالك كان عاطيها لك؟ بدلتهم يا بابا. بدلتها؟ بدلتها مع مين يالا؟ مع علاء. طب وريني كده هو اعطاك كام؟ ماشي اهم يا بابا، هم ثواني اللي بدلتهم معاه. يا نهارك اسود، بدلت ال 200 جنيه ب 20 جنيه؟ دي حتة عليه صح؟ لا غلط، ده هو اللي ضحك عليك يا غبي. بس لما يجيلي ماشي. نهار ابيض، يعني هو اللي ضحك عليا مثل اللي ضحكت عليه؟ طب ناسي ماشي. جمالك جمالي جنة. تعال يا حبيبي انت صلفت. فين الفلوس اللي انت خدتها من اخوك يالا؟ انت لسه فاكر يا بابا؟ ما هي صرفت من زمان. صرفتها من زمان. طب حلو حلو قوي، تعالى بقى قطع يا بابا قطع. ايوه كده.
فلوس كده بخاف من البصه دي.